كفي، لكن هذا اعطيكم من اللي يقول ادري ان الوقت هذا يا بيله هو استعباد، طيب لكن انفسنا من الضيق وصلت حدها، بين شرهات الرفاقه ونكبات الليال وبين كلمه بحس النيه ونلقى ضدها، عارفين ان الهقاوي كبر حجم الجبال والبلاء لخابة نقول عيب نعدها، ما ذبحني فالزمن غير وقفات الرجال، خايف ان لا يشمعهم وانا ما ردها، ما تربينا على الذل وعلوم الخبال ولا وادم ما نعرف مزحها من جد من جدها، لابس اللبس المعزه قبل لبس العقال، واحمد الله لو على الحسد ما هو ودها، علموا من رد الخوف وانا اخو العيال، لابو النفس الضعيفه ولا ابو جد جدها، الليالي ما تبلى من يهين الريال، واحد من قبل تطاه واطي خدها، ويا رفيقي اتغير ولو قال الوصال، خوت من بعدنا ما يبيح سدها، والله انك يا رفيقي تمون بكل حال لكن حدود الكرامه لا تصل حدها، المعزه بين الاصحاب دايم راس مال، والحبال اللي اتراخت لزوم من شده، وان ذكرت الحب من بعد شديت الرحال، كل ذكرى وسط بالي مجود يدها، المحبه ما لها عمر يا سمح القبال، الظنون اللي بناينا زمانك هدها، وقبل لا انسى ودي اختم ولا يطول الجدال، في علم وانت ركز وعينك لدها، كل كلمه قلتها قدها يا ابن حلال، بس كلمة روح ما بيك ماني قدها. سلام الله يصحى، سلام صح الله يسعدك.